في هذا الجزء سوف نقوم بالتعرف على العديد من الأوامر الخاصة بالتعامل مع الملفات، مثل اختيار ونسخ ونقل الملفات، بالإضافة إلى كيفية عمل رموز اختصار shortcuts للملفات. والاختيار ملف نقوم بالضغط على الرمز الخاص به بمفتاح الماوس الأيسر. والاختيار مجموعة من الملفات المتتالية نقوم باختيار أول ملف في مجموعة الملفات، ثم نضغط على المفتاح Shift من لوحة المفاتيح أثناء الضغط بالمؤشر على آخر ملف في مجموعة الملفات، أو نقوم بفتح نافذة اختيار حول مجموعة الملفات المتتالية التي نريد اختيارها، وذلك عن طريق الضغط مع السحب بالمؤشر في المساحة حول هذه الملفات. والاختيار مجموعة ملفات غير متتالية نقوم باختيار الملف الأول في مجموعة الملفات، ثم نقوم باختيار الملف الذي يليه عن طريق الضغط على المفتاح كنترول أثناء الضغط بالماوس على الملف الاختياري، ويتم تكرار نفس الخطوات لاختيار باقي الملفات. وفي كثير من الأحيان قد نحتاج إلى نقل ملف أو مجموعة ملفات من موضع إلى موضع آخر، وتوجد عدة طرق لنقل الملفات. ولنقل ملف أو مجموعة ملفات من هذا الموضع إلى المجلد فوتوز نقوم باختيار الملف أو مجموعة الملفات التي نريد نقلها، ثم نفتح القائمة Edit ونختار Cut، أو نضغط على المفاتيح Ctrl و X من لوحة المفاتيح، أو نضغط بمفتاح الماوس الأيمن على الملف الذي نريده ونختار Cut من القائمة المختصرة، ثم نقوم بالضغط على المجلد فوتوز الاختياري ونفتح القائمة Edit ونختار Paste، أو نضغط على المفاتيح Ctrl و V من لوحة المفاتيح، أو نضغط بمفتاح الماوس الأيمن على رمز هذا المجلد ونختار Paste من القائمة المختصرة. فنلاحظ أنه قد تم نقل الملفات داخل هذا المجلد. والآن نضغط Back للرجوع إلى النافذة السابقة. وللتراجع عن عملية نقل الملفات نفتح القائمة المنسجلة Edit ونختار Undo Move، فيتم التراجع عن أمر نقل الملفات، وتظهر الملفات مرة أخرى كما نرى. كما يمكن نقل الملف أو الملفات عن طريق اختيار الملفات، ثم نقوم بالضغط مع السحب على هذه الملفات إلى المجلد الذي نريد نقل الملفات به، ونضغط على المفتاح Shift مع استمرار الضغط بالماوس، ثم نسلك مفتاح الماوس فيتم نقل الملفات. كما يمكن نقل الملف أو مجموعة الملفات بالضغط مع السحب للملف أو مجموعة الملفات بمفتاح الماوس الأيمن إلى المجلد الذي نريده، ثم نقوم بترك مفتاح الماوس ونختار Move Here من القائمة التي تظهر، فيتم نقل الملف كما نرى. كما يمكننا نسخ الملفات بطرق مختلفة. ولنسخ ملف أو عدة ملفات ووضعها في هذا المجلد نقوم باختيار مجموعة الملفات التي نريد نسخها، ثم نفتح القائمة المنسجلة Edit ونختار Copy، أو نقوم بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن على الملفات المختارة ونختار Copy، أو نضغط على المفاتيح Ctrl و C من لوحة المفاتيح. وللصق هذه الملفات داخل هذا المجلد نختار هذا المجلد ونفتح القائمة Edit ونختار Paste، أو نضغط على المفاتيح Ctrl و V من لوحة المفاتيح. كما يمكننا لصق هذه الملفات داخل المجلد بالضغط بالمفتاح الأيمن للماوس في أي موضع خارجي داخل هذا الجزء، واختيار Paste من القائمة المختصرة، فيتم لصق الملفات. وبالرجوع إلى النافذة السابقة نلاحظ أن الملفات التي قمنا بنسخها لم تحذف، حيث تم أخذ نسخة من هذه الملفات فقط. ويمكننا نسخ الملفات بعدة طرق. فلعمل نسخة من هذا الملف إلى هذا المجلد نضغط مع السحب على هذا الملف باستخدام مفتاح الماوس الأيمن إلى المجلد الذي نريده، ثم نقوم بترك مفتاح الماوس ونختار Copy Here من هذه القائمة، فيتم نسخ الملف داخل المجلد. كما يمكننا نسخ الملف بالضغط مع السحب للملف باستخدام مفتاح الماوس الأيسر إلى المجلد الذي نريده، ونضغط على المفتاح Ctrl مع استمرار الضغط على مفتاح الماوس، ثم نترك مفتاح الماوس فيتم نسخ الملف، ونقوم بترك المفتاح Ctrl. ويجب ملاحظة أنه إذا كان هناك أحد الملفات الموجودة داخل المجلد له نفس اسم الملف الذي نقوم بلصقه، فإنه ستظهر رسالة تخبرنا بوجود ملف له نفس الاسم داخل هذا المجلد.
فبفتح هذا المجلد نلاحظ أنه يحتوي على ملف يحمل الاسم ريبورت. فإذا قمنا بنسخ الملف ريبورت الذي نراه هنا وقمنا بنسخ هذا الملف داخل هذا المجلد، فتظهر رسالة تخبرنا بأن هذا المجلد يحتوي على ملف يحمل نفس اسم الملف الذي نريده. ولاستبدال الملف الموجود داخل هذا المجلد بالملف الجديد نضغط على المفتاح يس، ولإلغاء الأمر نضغط على المفتاح نو. فنضغط على المفتاح يس لاستبدال الملف بالنسخة الجديدة. وفي بعض الأحيان قد نحتاج إلى إنشاء رموز اختصار شورت كات للملفات أو للمجلدات أو لأي عنصر آخر. ورمز الاختصار شورت كات هو عبارة عن ارتباط بالملف الأصلي، بحيث أنه عند الضغط المزدوج على رمز الاختصار يتم فتح الملف الأصلي المرتبط بهذا الرمز. ويمكن إنشاء رموز الاختصار شورت كات بعدة طرق. في العمل رمز اختصار من هذا الملف إلى الديسكتوب، نقوم بالضغط مع السحب لهذا الملف باستخدام مفتاح الماوس الأيمن إلى الموضع الذي نريده على الديسكتوب، ثم نقوم بترك مفتاح الماوس ونختار Create Shortcut Here من هذه القائمة، فيتم عمل رمز اختصار Shortcut للملف كما نرى. ونلاحظ ظهور سهم في الركن الأيسر السفلي لهذا الرمز، وهذا يدل على أن هذا الرمز عبارة عن Shortcut وليس الملف الأصلي. كما يمكننا إنشاء Shortcut للملف بالضغط مع السحب للملف بمفتاح الماوس الأيسر أثناء الضغط على المفتاح Alt من لوحة المفاتيح إلى الموضع الذي نريده، ثم نترك مفتاح الماوس فيتم إنشاء رمز الاختصار في هذا الموضع. كما يمكن إنشاء رموز الاختصار بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن في الموضع الذي نريد إنشاء رمز الاختصار به، فتظهر القائمة المختصرة، ثم نقوم باختيار شورتكات من القائمة الفرعية نيو، فيتم إنشاء رمز اختصار جديد، ويظهر المربع الحواري Create Shortcut لتحديد الملف الذي سيتم ربطه بهذا الرمز. فنضغط على المفتاح Browse، ثم نختار الملف الذي نريده من المربع الحواري Browse for Folder، ونضغط OK، ثم نضغط Next، وندخل اسم لهذا الرمز في هذه الخانة، ثم نضغط Finish. فنلاحظ أن شكل رمز الاختصار Shortcut تغير إلى شكل الملف الذي قمنا باختياره. ويمكن إنشاء رموز اختصار لأي عنصر داخل نظام التشغيل باستخدام أي من الطرق السابقة.